نازلين النهار طويل ياك، اش كتعمل معايا بحالك؟ ايها سيدي انا غلط، ما كانش خصني نهز عليك صوتي، ولكن حتى انت الله يهديك شي مرات. وصافي الله يسامح. شنو دابا غتسامح البنات وغتقصح عليا انا قلبك؟ صافي عمر قلبي مقصح من جهتك وانتي كتعرفي هادشي، مبقاش فيا الحال حيت عليتي ليا صوتك، كيبقى فيا الحال حيت كلامك صح. نسرين جوبي ما كاين لاش، ولكن نسرين هو ما دار والو، دار قالك ما دارش، اش داهي بغي بن سلامات نسرين؟ علاش كتقولي هكذا؟ هادي ماشي هضرتك، هادي هي الهضره اللي هتولي من هنا لقدام. داكشي اللي داز عليا ديك الليله ما بقيتش باغا نعاود نعيشو. تبارك الله على اختي نسرين دارت العقل. ضحكي لي شاتوريا. نسولك وجاوبيني بصراحه، كتبغي يوم ملي كتبغيه ما تخلي حتى حاجه توقف في طريقك، وهو ناوي الحلال يعني ما كاين حتى مشكل. بابا قال له يلا ما بقيتش باغا نخسر ليه. إلا بغيتي تسمعي مني تبعي قلبك. صراحة تبعي قلبك أختي نسرين، أنا بعدا ما نقدرش نتبعو، تزادي تبعي معطوب. أنت يا توريا عمرك تبعتي قلبك؟ ما غاديش تبغي تجاوبك. علاش هتوريا ما كتبغيش تهضري في هذا الموضوع؟ مشكلتي كلشي عارفه، عارفه راسي غنموت صغيره، ما غنقدرش نتزوج ونولد نيتم ولادي من غير نخليهم. ولكن انت هتوريا مالك شنو عندك؟ صافي قلبوا على الموضوع. علاش ديما كتهربي من هذا الموضوع؟ قلت لك قلبي هذا الموضوع، دابا خليناه في قلب نسرين ان شاء الله ما يكون غير الخير. يا ربي يا ربي يكون زهره احسن من زهرنا ان شاء الله.